السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي موقع باك فاصل. إذا مرحبا بكم في ثاني درس من دروس الفيزياء ديال السنة الثالثة إعدادي، مسلك دولي. كنعرفوا بأن الأغلبية ولا هذا المسلك معم عندهم في المناطق اللي كيقراو فيها. ألوغ ركزنا على الدروس ديال هذا المستوى اللي هو مستوى إشهادي، اللي هما في الحقيقة دروس بسيطة فقط يسهل استوعابها باللغة الفرنسية، وبالتالي فقط تحتاج القليل من التركيز وان شاء الله غيبان لكم كلشي سهل. دونك الثاني درس اللي هو لي زاتوم اي لي زيون. Donc vous avez déjà vu que les matériaux et les corps. Un corps est constitué de matériaux, bien plusieurs matériaux اللي هو الاجسام والمواد. الجسم كيتكون مزيان بزاف ديال لي ماتيريو اللي هما بزاف ديال المواد. هاد لي ماتيريو هادو aussi ils se composent des molécules et des atomes. هاد المواد سبقيكم شفتوا في السنه الماضيه خلال التفاعلات الكيميائيه بين الجزيئات والذرات ان الذرات هما اصغر دقيقه ممكنه تكون عندي. دونك لا molécule et les atomes ce sont des constituants le plus petit qui constitue dans un matériau. Donc une matière est constituée des atomes, donc un ensemble des atomes qui atteignent des molécules. Donc, pour l'atome, qu'est-ce que ça veut dire l'atome? L'atome, c'est un composé qui est constitué d'un noyau et des électrons. Donc, on va regarder un noyau et les électrons, donc il est constitué يتكون من noyau اللي هي نواة. donc هذه نواة et des électrons électronate tous identiques. يعني هاد les électrons هادو ما كاينش شي واحد مبدل على الاخر. لي زاتوم كيكونوا ديفيرون. لاطوم اللي كاين في هذه الماده ماشي هي لاطوم، دونك كيتبدلوا لي زاتوم على التغير لا شنو الماتيريال اللي عندي او لا ماتيريال اللي خدام فيها. اما لي زيليكترون توس ايدونتيك، يعني الالكترون اللي يعطيني مثلا النحاس هو نفس الالكترون اللي يعطيني الحديد، هو نفس الالكترون اللي يعطيني الزنك، هو نفس اللي يعطيني الفضه. دونك هنايا هاد لي زيليكترون هادو توس ايدونتيك. هاد لي زيليكترون بطبيعة الحال عندهم ضوء، ils font un mouvement autour d'un noyau. دونك هاد النوايو هذا تيكون فيكس في الوسط. دونك إلا اعتبرنا مثلا هنايا إلا بغيت ندير ان موديل اللي هو نموذج ديال هاد لاطوم هادي، عندي ان نوايو بحال نشبوها بشي فاكهة، عندها واحد النواة في الداخل في الوسط، هذا هو النوايو، وهاد النوايو هذا تيحوموا حوله الالكترونات. دونك لي زيليكترون ce sont des constituants. donc نعتبرهم هما دقائق، مثلا نعتبر هذا او moins. donc au moins c'est un symbole ديال l'électron. هنايا غنديرو هنايا درت او moins سميتو او moins لانه الكترون كيدور. هاد لي زيليكترون هادو ils font un mouvement autour du noyau. donc le noyau اللي عندي مثلا هذا يدور، نفترضوا راه غنعطيو حنا افتراض، لان في الافتراض الاول جاو العلماء في الحاله الاولى كان جا واحد العالم اللي هو بور. دونك هذا الموديل ديال بور ولا نموذج ديال بور هو واحد الموديل اللي كان كيتصور فيه بان النواه شبه المجموعه الشمسيه، الشمس كاينه في الوسط وكيحوموا حولها الكواكب. دونك هذا هو المبدا اللي كان كيعتمدوه في لو ديبي. نفس الشيء اللي قال لك ان الالكترونات ils sont au mouvement et le noyau كان فيكس. دونك هاد الالكترون هذا كيدير واحد الموفمون على واحد لوربيت اللي هو مسار. دونك سا سي ان اوربيت. دونك كيدير واحد الحركه. عاوتاني الكترون اخر كيبدا يدور من هنايا، نعتبرو مثلا هنايا الكترون اخر عاوتاني عنده حركه عشوائيه. راه كل كان كيفترض بان كل الكترون تيدير واحد الحركه وفق واحد المسار، يعني سولون ان اوربيت. هاد الموفمون هادي سي ان موفمون دو روتاسيون selon Bohr. mais après quelques années جا واحد العالم اللي هو عالم شرودنجر، اللي الموديل ديال شرودنجر اللي هو لو موديل اكطويل الحالي. شنو تيقول شرودنجر؟ شرودنجر تيقول بان وي لاطوم، هذه لاطوم دابا فيها نوايو، وي فيها نوايو وفيها دي زيليكترون. مي البروبليم انه لي زيليكترون ما عندهمش ان موفمون، ما عندوش ان موفمون فيكس. دونك لي زيليكترون عندهم واحد لو موفمون اربيترير، حركه عشوائيه.
الكترون اخر حركه عشوائيه بواحد السرعه كبيره، بالتالي هاد لي زيليكترون هادو كيتحركوا بواحد السرعه خياليه او سرعه كبيره، تيكونوا ليا واحد الحاجه اللي هي بحال السحاب. دونك اون دي كو لاتوم il est constitué d'un noyau et d'un nuage électronique اللي هي حنا تنقولوا بالعربيه سحابه الكترونيه. مزيان. دونك حاليا شفنا هاد لاطوم هادي اللي هي كنتو كتشفتوها في العام فايت، كنا ملي كنجيو نديرو لي كونفيستيون ويا لي رياكسيون شنو كنا كنديرو واحد الرمز، سواء مثلا الكربون كنرمزو واحد الكره كحله والاكسجين ديوكسيجين مثلا جوج حمرين الى اخره. ملي كنديرو لي موديل ديال لاطوم كنا كنرمزوهم هنايا بكريات، دونك دي بول اللي هما فيهم دي كولور ديفيرون. مانتونون عندنا بالنسبه لي زاتوم تنرمزو ليهم هذا هو لي كونستيتيون ديالهم. دونك ان اتوم الا بغيت نسميه لا نومونكلاتور دان اتوم، باغ اكزومبل راه شفنا العام فايت عندي مثلا l'atome de quoi? L'atome de le fer. كنرمزو لها F majuscule E. Ça c'est l'atome du fer. مثلا عندي Ag, c'est de l'argent اللي هي الفضة. عندي Cu, le cuivre. عندي par exemple Al, l'aluminium. هادو tous ce sont la nomenclature les symboles des atomes اللي عندي. كل atome من هاد les atomes عنده un noyau وعنده des électrons. La différence, c'est que chaque électron il possède un nombre spécifique des électrons. يعني كل اتوم عنده واحد العدد محدد ديال الالكترونات. راه ما غاديش هذا نلقى عنده الالكترونات كذا واحد العدد من الالكترونات نفسه هنا. دونك كل اتوم عنده واحد العدد ديال les électrons. Donc chaque atome il possède un nombre ديال les électrons et le nombre ديال les électrons ça on pose le symbole Z. Donc ملي كنشوف Z كيتسمى le numéro atomique. هذا le numéro atomique هو نيت لو نومبر ديال لي زيليكترون، هو نيت لو نومبر دي زيليكترون. هاد لي زيليكترون هادو اللي قلنا كدير ان موفمون اوتور دو نويو كيساهموا في مجموعه من التفاعلات ولا لي رياكسيون شيميك. دونك غناخدو ان اكزومبل مثلا حطيت لك هنايا بالنسبه لهاد مثلا الا قلت لك زد ديال الكربون 6, c'est-à-dire que le carbone possède 6 électrons. 6 électrons. مزيان. Donc, normalement, ملي كنشدو ان ماتيريو بحال مثلا نفترضو هذا اللي كونستيتي فيه الكربون، ملي كنشدوه راه نوتر، ما فيهش دي شارج الكتريك، ما فيهش شي شحنه كهربائيه اللي يقدر يسبب وساق كهربائي ولا ماده كنقولوا متعادله كهربائيا نوتر. دونك لاطوم كلها راه لاطوم نوتر. دونك لاطوم كلها نوتر، ولكن العناصر ديال هاد لاطوم هادي راه ماشي نوتر. باغ اكزومبل الا خدينا لي زيليكترون، دونك ان الكترون سا سي ان الكترون، الا طربنا هذاك الالكترون اللي سيمبوليناه بحال هكا بواحد الدوره، هذا عنده واحد لا شارج نيجاتيف. دونك عنده واحد الشارج نيجاتيف اللي هي شحنه سالبه. مزيان، قلنا بان الالكترون عنده شحنه سالبه، ولكن شنو تيخلي هذا بانه ما عندوش حتى شي شحنه؟ لاطوم كله ما عندوش حتى شي شحنه. لاطوم مثلا درنا هكا لاطوم كلها نوتر. دونك اون بارل دو لا نوتراليتي الكتريك. نوتر الكتريكمون نوتر، متعادله كهربائيا، ما عندهاش حتى شي شحنه، يعني لا شارج ديالها زيرو. بالنسبه للالكترون عندهم لا شارج نيجاتيف. الو الحاجه اللي غيخلي ليا ان الشحن السالبه يتقضى عليهم خص يكون في المقابل ديالهم شحن موجبه. الو المكونات ديال الذره كلها اللي هي لاطوم جوج الحوايج كاينه فيها. لاطوم شنو فيها الكترون، قلنا فيها الكترون وفيها نويو. دونك لاطوم نوتر، لي زيليكترون نيجاتيف، الو الاخرى يكونوا بوزيتيف اللي هو ياش نويو. هاد النويو العام الجاي ان شاء الله في لاني بروشان في ترون كومان غتشوفوا لي كونستيتيون دو نويو. حاليا ما غنركزوش عليهم، فقط عرفوا بان النويو il comporte une charge، عندها واحد لا شارج اللي هي بوزيتيف، وهاد لا شارج بوزيتيف هي نفس القيمه ديال لا شارج نيجاتيف، غير هما بحال مثلا نديرو هنا ناقص 6 هنا يكون زائد 6، بالتالي غيعطي في الجوه ديالو صفر اللي هو نوتر. اون بارل دو لا نوتراليتي الكتريك ديال لاطوم. بون باش نوضحوا اكثر هاد القضيه ديال لا شارج، لاحظوا معايا مزيان. ملي تنبغيو نحسبوا لا شارج ديال واحد لاطوم، دونك لا شارج اون جينيرال اون شيمي اتوميك، دونك لا شارج ترمزوا ليها السيمبول كيو، سوا كيو
ولا كيو ماجيسكيل. دونك هاد الرمز ملي تنقولو الشارج تنرمزو ليها كيو. هاد الشارج هادي الوحده ديالها هو الكولومب. مثلا باغ اكزومبل نعطيكم مثال، عندنا مثلا الكربون شارج كي ديال الكترونات، انا رمزتها كي ديال او ديال اش ديال الكربون شحال هي؟ هي ناقص 6 في 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولومب. دونك هذا ان اكزومبل درتو انايا غنوضحو علاش درنا هذا بالضبط. دونك لاحظوا معايا مزيان باش نفهموا هكا. دونك نقدر نكتب به كي هكا ولا كي صغيره هكا. لا شارج كل حاجه عنده شارج، يعني كل حاجه عندها شحنه، لان التمارين كيركزوا على هذا الجزء في الدرس كله. في الدرس كله خصني نفهم فقط بان لاطوم فيها الكترون فيها نوايو، و لي زيليكترون عندهم ان شارج و لو نوايو عندهم ان شارج، وهاد لاطوم كلها عندها ان شارج. لا شارج ديال لاطوم ديما نول اللي هي لحقاش هي نوتر، ولكن لي زيليكترون عندهم ان شارج نيجاتيف يعني عندها شحنه سالبه، اما لي لو نوايو عندها ان شارج اللي هي بوزيتيف. هنا خصني نركز فقط على هادو. لاحظوا معايا مزيان اللي ما فيش حاجه يدير بوز ويفهم يعاود الفيديو من الاول. دونك لاحظوا معايا مزيان هنايا غناخذوا ليكزومبل ديالنا ديال هاد لو كاربون اللي جا دابا. قلنا بان زد هو لو نيميرو اتوميك. ملي تحط لك في التمرين تيقول لك زد، هاد زد هادي هي لو نيميرو اتوميك، هي اللي نفسها لو نومبر ديال لي زيليكترون، هي نفسها لو نومبر ديال لي زيليكترون. لاحظوا معايا مزيان وغنفهموا اكثر. ها نعتبروا الكربون زد ديال الكربون، ونا ديجا دي كل زد دو كربون سي 6. ملي تيقول لي ان on possède un atome du carbone qui possède un numéro atomique Z est égal 6. هذا بحال قال لي بانه pour le carbone مالو possède 6 électrons. دونك عندي 6 ديال لي زيليكترونات بالنسبه لهذا مزيان. بالنسبه للالكترون واحد، دونك ان الكترون ها هي نكتبوها ان الكترون عنده واحد لا شارج كي كنرمزو لها كي ديال او. واحد الكترون عندها كي او شحال كتساوي؟ اللي هي ناقص 1.6 10 أس ناقص 19. منين جبتها؟ لان الكترون هو دقيقه صغيره، دونك سي ان كومبوزي اليمونتير عنده واحد لا شارج ديال او اللي هي ناقص او 1.6 ناقص 1.6 في 10 ناقص 19. يعني قلنا الكترون بما انه لي زيليكترونات عندهم شحنه سالبه يعني ناقص، وكيحمل شحنه ابتدائيه اللي هي لا شارج اليمونتير اللي هي او. اصغر شحنه ممكن تكون عندي في الوجود اللي هي او، يعني اصغر دقيقه عندها اصغر شحنه ممكنه اللي هي او. وهاد او بما ان الكترون سالب دونك ناقص او. كاين عناصر وسط النواه هما موجبه دونك غيكون عندهم زائد او. هاد او هادي هي الشحنه ديال اصغر دقيقه اللي عندي في وسط الماده ديالي اللي هو الالكترونات بطبيعه الحال اللي هما كيتسموا لي شارج اليمونتير. دونك اون شارج اليمونتير او هادي الا كان عندي لو كومبوزي ديالي بوزيتيف عنده لا شارج بوزيتيف، موان او الا كان نيجاتيف. الكترون قلنا بان لي زيليكترون عندهم اون شارج نيجاتيف، لي زيليكترون راه عندهم نيجاتيف. الوغ لا شارج ديال لي زيليكترون واحد الكترون، الشارج ديال واحد الكترون هي ناقص او اللي هي ناقص 1.6 في 10 ناقص 19 كولومب سي. كولومب سي. الوغ مزيان الا كان واحد الالكترون عنده ناقص 1.6 في 10 ناقص 19 6 الالكترونات شحال غيكون عندهم؟ غنشد هادي غنضربها في 6. الوغ في التمارين كيفاش كتجي التمارين الصغار تيقول مثلا كالكيلي لو نومبر ديال لي زيليكترون بوي دوني لي كومبوزي نوايو شنو عندي ويعطيني لا شارج تيركز لا شارج ديال لي زيليكترون. لو كاربون بوسيد 6 électrons donc ZC est égal 6. Mais si vous voulez ZC est égal 6, alors le carbone possède 6 électrons, donc la charge, la charge QE des électrons, on a mis QE des électrons, la charge, il y a Q, il y a les électrons, il y a E, il y a du carbone. بما انني خصني نركز
على الشحنه ديال الالكترونات ديال الكربون. هنا غنرمز لها مثلا كي او، نقدر نسميها كي واحد، نقدر نسميها كي بريم، تيهمش. دونك كي او ديال كوا ديال لو كربون. مزيان، قاعده اش كتقول لي؟ كي او ديال لو كربون هو شحال عندنا من الكترون، شنو قلنا العدد ديال لي زيليكترون؟ هو زد. ها هو هي زد. شنو قلنا قبيله؟ واحد الكترون شحال الشحنه ديالو؟ هي ناقص 1.6 اللي هي ناقص او، هي ناقص او يعني مضروبه في ناقص او. هذيك الناقص انا غنجيبها هنايا. يعني لا غولاسيون اون جينيرال واحد لاطوم كيف ما كانت علاقه بصفه عامه ذره معينه، الا عندي واحد الذره عندها زد الكترون، راه الشحنه ديال الالكترون ديالها هي ناقص زد مضروبه في الشحنه ديال واحد الالكترون هي هاد او قلنا بانها هي لا شارج اليمونتير. هنا غنديرو لابليكاسيون هي ناقص 1.6 في او كي ديال لي زيليكترون. في التمارين تيقول لك مثلا كالكولي لا شارج كي او دي زيليكترون دو كاربون اون فونكسيون دو او. حنحسب بدلالة او. في التمارين تيقول لك اون فونكسيون ولا اون فونكسيون دو كولومب ولا اون كولومب. كالكولي لا شارج كي او دي زيليكترون اون كولومب. يكفي باش نحسبها بالكولومب. هاد او هادي انا نمسح هنايا باش تبان لكم اكثر. ها هي او كتساوي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولومب. هذه هي او. يكفي انني نجد هاد او نعوضها ب 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولومب. C'est-à-dire que Q dial les électrons est égal à moins 6 fois 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. ونمشي للكالكيلاتريس ديالو نحسب هادي في هادي. باغ اكزومبل انايا غنشوف دابا شحال عندي جي 6 fois 1,6 ça donne 9,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. أنا حسبت لا شارج مزيان. دونك طونكو ما بوزي لا كيسيون سيغ لا شارج كي او لي زيليكترون دو كاربون غيسولني على الحاجه الثانيه. قلنا بان النوايو و لي زيليكترون هما لي كونستيتيون ديال لاطوم. دونك سولني على لي زيليكترون. شنو بقى يسولني عليه؟ غيسولك على النوايو. هذه كتحط في الامتحان ضروري، كتلقاها في الامتحان ضروري. دونك الا بغيت لا شارج ديال النوايو لاحظوا معايا مزيان. لا شارج نوايو ناس بما ان هذه لقينا بان كي ديال او هنا نكتبها هذه ديال لي زيليكترون هي ناقص زد ديال او. بغيت دابا لا شارج ديال لاطوم، ولكن ماشي لاطوم كلها، بغيت غير لا شارج ديال نوايو ديال النواة. هاد النواة فيها عناصر في الداخل صغيره عندهم شحن موجبه معكوسه مع ديال الالكترونات. الوغ نسميها كيو ان مثلا. كي ديال النوايو هي بلس زد فوا او. علاش؟ لان النوايو راه عنده واحد الشارج بوزيتيف، وبما ان او حتى هي راه هي بوزيتيف راه غنزيد زائد هنايا. قبيله كانت عندي ناقص هنايا باسكو جي موان زد. علاش درت الموان؟ لحقاش ان الكترون فيه موان او، لان هذه هي زد فوا موان او هي موان زد او. هنايا بالنسبه للنوايو بوزيتيف ضروري كيكونوا متقابلين. علاش خديناهم بنفس القيم؟ هنا بالنسبه للاطوم تركز على لاطوم خديناهم متقابلين بنفس القيم. علاش؟ لانه الذره كلها الا جمعت مع هذا مع هذا خص يكونوا مجموع عددين متقابلين، ومجموع عددين متقابلين راه بطبيعه الحال كيساوي صفر. ناخذ المثال بالنسبه لياش؟ بالنسبه للكربون. اكزومبل عندنا كربون زد ديال الكربون ايكال 6. دونك الا بغيت لا شارج ديال النوايو ديال الكربون اللي هي شحنه نواه الكربون كيو ان، هذه كتسمى لا شارج دي نوايو دي كربون. كيو ان اش كتساوي 6 مضروبه في او. او هي 1.6 10 ناقص 19. دونك 6 في 1.6 في 10 ناقص 19. ما تخافوش هاد او هذه كتعطى لكم دائما في المعطيات. الوغ ما كاينش غير نحمق راسي نحفظها دابا. دونك هنايا غتعطيني 9.6 في 10 أس ناقص 19. هذه ناقص 9.6 هذه 9.6. مزيان. الوغ دابا بالنسبه الا بغيت نعرف لا شارج جلوبال ديال لاطوم، هاد لاطوم كلها بغينا نعرفو حنايا شنو هي الشحنه ديالها. قلنا بان لاطوم هي نوتر. شنو هي نوتر؟ متعادله كهربائيا، يعني ما فيهاش لي شارج. بالتالي انا غنتاكد كنعرف بان واحد نعتبر مثلا هاد لاطوم هذه فيها الالكترونات هما او شحال عندنا 6 1 2 3 4 5 6 وعندها النوايو. بينا بان هاد الالكترونات اللي كيدوروا عندهم ناقص 9.6 ب 10 ناقص 19 والنوايو عنده 9.6. الوغ الشحنه ديال واحد الحاجه كلها نعتبر مثلا كي ديال لاطوم لا شارج ديال لاطوم. هذه كنهضر على لا شارج ديال لاطوم. ها
هنايا لا شارج دي إلكترون دو لاتوم، هنا لا شارج دي نوايو، هنا لا شارج ديال لاتوم كلها، ماشي إلكترونات ماشي نوايو، إنما لاتوم كلها. كي ديال لاتوم سي كوا؟ سي كي من مكونات ديال لاتوم فيها نوايو زائد الشحنة ديال العنصر الثاني اللي هما الإلكترونات. كنعرف بأن هذه مثلا هانتا نقدر نكتبها بالرموز ولا نقدر ما نكتبها بسميتو، إلا بغيت نكتبها بالرموز هي زائد زد أو ناقص زد أو، ها هي زد أو ناقص زد أو، وهذا عددين متقابلين يعني صفر. الوغ هادشي اش كيبين ليا ياش؟ بأن لا شارج ديال لاتوم بغيت نديرها بالأعداد راه غنديرها بالأعداد، راه لا شارج ديال واحد لاتوم راه نيل تيكالا زيرو، الذرة كلها المكونات ديالها الشحنة ديالها منعدمة اللي هي تكون متعادلة كهربائيا بمعنى نوتر، ولكن لي كونستيتيون ديالها عندهم قيم، ما كاينش بأن القيم ديالهم كيساويو صفر. دونك هادشي بالنسبة لهاد لابارتي الأولانية، نتمنى أنكم فهمتوها مزيان. لابارتي اللي هي كتعطى بزاف التمارين، كتعطى بزاف فيها هاد العلاقات فقط نفهم المعنى ديال هادو، راكم أكيد أنك كتلقاها. كاين بعض التمارين اللي كيبغيو فيها فهم أخرى بزاف. هاد زيد هادو أنا هضرت أنا خديت إكزومبل ديال لاتوم سامبل، حيت هادو كيتبدلو. علاش كيتبدلو؟ ملي تيكون عندي دي زيكزومبل اللي فيهم لي زاتوم كومبوزي، يعني دي موليكول بالنسبه للقيم ولا جزيئات. هادو غنشوفهم في تمارين اكثر باش نحاول نوضحهم اكثر. لا بارتي الثانيه هي بور لي زيون. دونك suivez avec moi, je vais expliquer la deuxième partie اللي هي les ions. Qu'est-ce que ça veut dire un ion? Donc suivez avec moi.